راكم لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير. وكيف ما كتشوفوا اليوم بغيت نوجد، عارفين كنوجدوا دابا تحضيرات رمضان. واش وجدتوا لي؟ وجدت شي حاجه من غير طبخ ووصفات. خاصنا نوجدوا اول حاجه هي راسنا باش يكون هذا شهر الصيام وشهر المغفره وشهر الطاعه. ايوا الله يقدرنا ان شاء الله يا ربي. وكيف ما كتشوفوا هنايا بغينا نوجدوا واحد المسيمنات البنات، غيكون بالحليب وفي الخلاط. صراحه مسمن ديال السرعه، كيتخدم دغيا وكيجي ماشي غير مدلوك، شي حاجه اكثر مدلوك، تيجي زوين بزاف بزاف بزاف. المهم نبداو المقادير. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي نص لتر ديال الحليب، عندي هنايا جوج زلافات ديال الفورص وخماره وحده، عندي هنايا زلافه ديال الدقيق فينو. كيف ما كتشوفوا انا عبرت بهاد الزلافه هذه، هما اللي عبرت بها الفورص وعبرت بها الفينو. وغادي ناخذ هنا عندي الزيت، غادي ناخذ منه غير واحد جوج معالق. عندي هنايا معلقه صغيره ديال السكر والملح حسب الذوق. ايوا كيف ما كتشوفوا غنبداو على بركه الله. غادي ناخذ كيف ما كتشوفوا نبدا بهذا، ناخذ الخلاط. غادي ندير الحليب كيف ما شفتوا، غادي ندير الملح والسكر، غندير جوج معلقات ديال الزيت كيف ما كتشوفوا، معلقات كبار. غادي ندير هاد الدقيق فينو، راه مغربل البنات. هاد المكونات كاملين ما عدا الفورص. غنبداو على بركه الله. غادي نطحن هاد المكونات، غادي نديرهم يطحنوا بما نساجموا ليا، ونزيد عليهم الخماره. طلع شويه الكاميرا. كيف ما كتشوفوا من بعد ما خلطته دابا غادي نزيد لهاد الخماره. غادي ناخذ شي صفايه ونزيد لها. وغادي نزيد نخلطو. انا غادي نخلطو دابا ونتلاقاو. كيف ما كتشوفوا غزالتي انا كملت نساجموا لي دابا المكونات. غادي نشدو، غادي نخلطو في العجانه. ماشي بالضروري، انا ما عمرني ما درتو في العجانه، اول مره نديرو، ولكن غادي انا غير نخلط فيها، ما غاديش نخلي لا دليك لا شي حاجه. الطريقه ديال الديك اللي قلنا هي دلكات دابا في الخلاط. انا في العجانه غادي نديرها غير تخلط لي العجينه صافي، باش ندير الوقت، حيت مزروبه بها شويه. كيف ما كتشوفوا غنصب هذاك الخليط في البول ديال العجانه.
كيف ما كتشوفوا من بعد ما صبيتو في البول ديال العجانه، غادي نبدا نضيف ليه هذاك الدقيق، نديرو كله. غنخلي البنات دابا غير يتخلط، ينسجموا ليا المكونات الدقيق مع المكونات الاولى، وغادي نتلاقاو باش تشوفوا كيفاش جات. ما غاديش نخليها تلك، غادي غير نجمعها وصافي. كيف ما كتشوفوا هذا هو شكل العجين من بعد ما جمعناه، تيجي بحال ما هكا. الا جاكم في هذا ثقيل شويه، يمكن لكم انكم تضيفوا ليه تزيدوا شويه الماء دافي، انا زدت فيه شويه. ايوا دابا اش غندير ليه، غادي نشدو، غادي نغطيه بالفيلم اليمونطير، وما غاديش نخليه بزاف، غنخليها بما دوبت الزبده. راكم عارفين مسمن ضروري نورقوه بالزبده. الزبده اختياريه البنات، مارغرين كيف ما بغيتو. غنغطيه كيف ما كتشوفوا في الفيلم اليمونطير، وغادي نخليه بما وجد الطاوه، وبما بما وجد الطاوه، بما دوبت الزبده كيف قلت لكم، وغادي نرجع ليه، ما غاديش نخليه بزاف. من بعد ما البنات وجدت الزيت كيف ما كتشوفوا دابا، خليت درت هذيك العجينه ديالي في القصريه، درت لها شويه الزيت ودهنت اللاطه كيف ما كتشوفوا، وشديت هنايا خديت 3 زلايف. هنايا زلافه درت فيها الزيت، تنحطهم صراحه انا هكا قدامي. الزبده اللي خديت هي هذه ديال 250 غرام، خديت انا النص ديالها هو اللي خدمت به. ها هي ذوبتها كيف كتشوفوا هنايا، وزدت عليها هذا، زدت عليها واحد شويه الزيت. وعندي هنا كيف ما كتشوفوا الدقيق الفينو. اللي بغى في هذه المرحله يدير الدقيق الفينو يديروا، اللي بغى يدير السميده يديرها. المهم انا غادي ندير الدقيق الفينو. وهنا حطيت الطبسيل باش نبدا نطيب. وعندي هنايا خماره البنات كيف ما كتشوفوا، غادي نديرها في الزبده، في التوراق تتخليه يزيد يتنفخ لينا. نخلط هادشي مع الزبده، الخميره مع الزبده مزيان. كما كتشوفوا هاهي دابا خلطتها، غنخليها حتى هي تنحطهم انا كيف قلت لكم قدامي. دابا غادي نبدا. كيف ما كتشوفوا العجينه كتجي زوينه، كتجي خفيفه وهذا. المهم انا غادي ندير مسيمنات صغيورين، غنديرهم كاملين بنفس الحجم. ما نديرش العجينه كامله، غنديرها واحد القدر. راه عارفين زعما العجينه ديال المسمن كيفاش.
نقجوها. نقجو العجينه. صافي غنكتفيها بهذا القدر. دابا العجينه تنشدها نجمعها بحال ما هكا باش تجيني ساهله. نحطها هنا. دابا غنشعل على المقله وغنديرها واحد على نار شويه مهيله. نقص عليها البوطه. دابا غادي نبدا نقرص. ندير الزبده كما كتشوفوا. الخميره تفاعلت ليا في الزبده باش يجي الشكل ديالها. المهم انا غادي ناخذ باش نورق بها. صراحه انا ما كنيدموش بزاف. نحاول ان نورقو مزيان. دابا ناخذ هذيك دقيق فينو غادي ندير بها كامله. صافي غير هكا. صافي ونجمع الطويه العاديه مربعه. اللي بغى يديرها يدوبلها يديرها، اللي بغى يكتفي بها هكا على وحده يكتفي بها. غنعاون معكم وحده اخرى. انا كندهن القصريه غير المره الاولى. صافي دابا نعاود كما كتشوفوا البنات نورقها مزيان على القصريه. واخا تقطع لكم ماشي مشكل حيت تجينا هكا على الجمعه. الجمعه والخميس والثلاث. المهم ندردر عليها سميده دقيق فينو. صافي نجمعها. كيف ما كتشوفوا غادي نبدا هذيك الاولى اللي درت نقرصها شويه باش نديرها طيب. شكلها الشكل كما بغيت. دابا غادي نسرد المقله بالزيت.
وانا هزا ندير الطيب. كيف ما كتشوفوا البنات تنخليها حتى طيب. انت هاهي هذه طابت لي دابا، غادي نعاود ندير واحده اخرى. نكب الزيت نقادها في المقله. لا بانت ليا ما قاداش، هانما هكا ونخليها طيب. وانا كندرس وانا كنطيب بنفس الطريقه حتى تنكمل داكشي كامل. المهم باقي ما تحمرش نحاول نقلبها. كيجي غزال البنات هذا المسمن، كنصحكم انكم تجربوه، والله القاسم عليك كيجي غزال. تيتنفخ في المقله كيخلي لنا ديك القضيه ديال التوريقه، وهذه تبقى تتبان لك ورقه ورقه. كما كتشوفوا هي بدات تتحمر ليا، بدات كطيب. غنكمل البنات بهذه الطريقه حتى يتحمر ليا المسمن، وغادي نكمل المسمن كامل ان شاء الله ونوريكم الشكل ديالو ملي غنسالي. كيف ما كتشوفوا البنات هذا هو الشكل ديال المسمن ديالنا كيفاش جا. شو الكميه اللي كيجي فيه هذاك اللعبه اللي عطيتكم، صراحه ناقصه حبه. كلاها لي الزوج ديالي سبق بها هو الاول، قالت العباس ياخذها هو الاول. المهم كيف ما كتشوفوا هذا هو المسمن كيفاش تيجي محمر هكا ومبرونزي، تيجي لون واخد اللون الذهبي. وتيجي مورق وزوين. المهم صراحه غادي نشوفوا وحده. ها انتم كيف ما كتشوفوا تيبقى يبان لك هكا، كيبقى يبان لكم هكاك ورقه يا جوج. شوف كيف تيجي. ها انتم تيجي هكاك مورق، تيجي صراحه غزال. ها هما التوريقات ديالو هنشرتها، تيجي غزال صراحه. تنتمنى انكم تجربوه، وصراحه الا جربتوه راه ما غاديش تندموا عليها. تيجي حتى في البنه بنين، والتوريقات ديالو هانتوما كيف ما كتشوفوا ورقه بورقه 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 صراحه. المهم ما عندي ما نقول عليه، كنتمنى انكم تجربوه. وإلا عجبكم هذا الفيديو كنتمنى انكم تخلوا لي جيم، وتشاركوا في القناه ديالي اللي مازال باقي ما اشتركش، يلا اول مره كيشوفوا الفيديوهات ديالي كنقول لكم مرحبا بكم. وما تنساوش تشاركوا في القناه ديالي وتخلوا لي وتفعلوا الزر ديال الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي ان شاء الله وباذن الله. ومرحبا بكم، وكاع الناس اللي مشاركين معايا حتى هما مرحبا بكم، نتوما الاولين. داركم دخلوا صباطكم. يلا السلام عليكم وخليكم على خير ورمضان مبارك كريم.